في اليوم عندنا لكسيك تيماتيك معجم موضوعاتي الصحة والمرض لا سونتي et la maladie. Le vaccin. اللقاح. Le vaccin est un produit administré. اللقاح هو منتج يعطى à une personne لشخص pour l'immuniser contre une maladie لشخص لكي نحصنه ضد مرض ما. La vaccination التلقيح est pratiquée يمارس pour créer لنخلق une immunité مناعة contre certaines maladies ضد مجموعة من الأمراض graves et contagieuses خطيرة ومعدية comme مثل la variole الجدري la tuberculose مرض السل et autres maladies وأمراض أخرى. Quand on est vacciné عندما نكون ملقحين on est protégé نكون محميين parce que le vaccin لأن اللقاح ne laisse pas لا يترك ces maladies هذه الأمراض nous attaquer أن تهاجمنا ما كيخليهاش تهاجمنا. أعيد قراءة. Le vaccin est un produit administré à une personne pour l'immuniser contre une maladie. La vaccination est pratiquée pour créer une immunité contre certaines maladies graves et contagieuses comme la variole, la tuberculose et autres maladies. Quand on est vacciné, on est protégé parce que le vaccin ne laisse pas ces maladies nous attaquer. Je manipule et je réfléchis. السؤال الأول quel est le titre de ce texte؟ شنو هو عنوان النص اللي عندنا فوق؟ نجاوبوا على السؤال الأول. Le titre de ce texte c'est le vaccin. Le vaccin. السؤال الثاني as-tu déjà entendu ce mot؟ واش فايت سمعتي بهاد الكلمة هذه الفاكسان؟ Bien sûr كلنا سمعنا بالفاكسان اش كاينين. Et toi, es-tu vacciné؟ وأنت واش أنت ملقح؟ Oui. تجاوب تقول oui je suis vacciné. vacciné. لكن انت بنت تزيدي je suis vacciné. السؤال هذا اللي عندنا الثالث هو connais-tu واش كتعرف le lieu المكان où on se fait vacciner اللي فيه كيديروا لنا اللقاح اللي كنتلقحوا فيه. Bien sûr ممكن ندير اللقاح عند chez le médecin عند الطبيب chez le médecin ou bien le pédiatre وطبيب الأطفال هنا الطبيب الجينيراليست ولا le pédiatre طبيب الأطفال ولا يدير الفاكسان في شي فرملي في au dispensaire. dispensaire هو المستوصف ديال الحي. dispensaire. ندوزو السؤال الرابع. السؤال الرابع كيقولك as-tu un carnet de vaccination؟ واش عندك داك الكارني ديال التلقيح؟ أي واحد فيكم بطبيعة الحال عنده كارني ديال التلقيح. oui j'ai mon carnet de vaccination. وممكن تقول له إلي أجور يعني راه كنكتب فيه داكشي نتبعو داكشي مقاد. هنا قالك كو ريبريزونت لي مو اون غرا. لي مو اون غرا هما هادو اللي كتشوف هادو اللي هذا اون غرا هذا اون غرا اون غرا اون غرا يعني اللي مكتوبين بخط غليظ. شنو كيمثلوا لك دوك الكلمات اللي مكتوبين بخط غليظ؟ سو سون هادو هما الكلمات اللي عندهم علاقه بالمعجم اللي كندرسوا اليوم هو المعجم اللي عنده علاقه بالمرض وبالتلقيح وبالصحه. غنقولوا ce sont des mots se rapportant au lexique de la santé et la maladie. يعني هذوك الكلمات عندهم علاقة ce sont des mots se rapportant يعني مرتبطا au lexique نقولوا lexique thématique يعني موضوعاتي au lexique de la santé. هنا يغنيو لك المعجم ديالك اللي عنده علاقة بالصحة والمرض et la maladie et de la maladie. السؤال الخامس كملناه.
ندوزو السؤال 6. شوف واش كيقول. سيت اذكر كيلكو مالادي بعض الامراض كي اون ان فاكسان اللي عندهم تلقيح خاص بهم. عندك لا فاريول، لا فاريول معروفة كنقصدو بها جدري احفظ، ولا تيبركلوز، هو مرض السل. كنسمعو مرض السل عند التيكيب وحمرون، كاين بزاف ديال الامراض اللي عندها نديرو نقط ديال الحرف اكسيتيرا اللي عندها اللقاح ديالها. ندوزو جو راتيان قالك لي مو اكسبرسيون الكلمات والعبارات utilisées مستعملة pour parler لكي نتحدث ولا نتكلم عن اللقاح du vaccin et de la vaccination اللقاح والتلقيح constitue تكون لنا un lexique thématique معجم موضوعاتي. les termes utilisés sont العبارات المستعملة هي اللي عندها علاقة بالمرض والصحة. le médecin طبيب، le vaccin لقاح، un produit منتج، la vaccination التلقيح، la maladie المرض، la variole الجدري، la tuberculose قلنا la tuberculose هي داء السل، l'immunité المناعة ولا الحصانة l'immunité، contagieuse معدية، administré يعني تعطى تقدم، immunisé محصن ولا ملقح، vacciné ملقح، protégé محمي etc. إلى آخره. ندوزو الصفحة اللي موراها صفحة 101 كيقول جو مونطرين أتدرب كومبليت أتمم شاك فراز كل جملة افيك لو مو كي كونفيان بالكلمة المناسبة. عطيك مجموعة من الكلمات غتعمرهم دوك البلايص الخاوية اللي دايرك فيهم النقط. مثلا فاكسيناسيون، مالادي، إيمونيزي، فاكسان، مالاد، فاكسيني. فاكسيناسيون التلقيح، مالادي الأمراض، إيمونيزي تحصن ولا تحمي، فاكسان اللقاح، مالاد مريض، فاكسيني ملقح. هنا لو عاد تفكر لو شنو غيصلح لنا لو كان لو وكيقول لك ايت ان برودوي هو منتج. شنو هو فعل اللي منتج؟ هو باين واش نقولوا لو مالاد ولا لو مالادي ولا اذا لو فاكسان لو فاكسان اي ان برودوي هو منتج. اللقاح هو منتج كون تانجيكت اللي كنديروه لك في تانجيكت كنلوحوه في الفم، يعني كون تانجيكت اللي كنحقنوه لك ولا كنقحموه كندخلوه او كون تو في افالي اللي كنخليوك تبلعو افالي كون تو ني با ملي ما كتكونش شنو دوك الكلمات اللي شفنا الفوق فاكسيني ملي ما كتكونش فاكسيني ملي ما كتكونش ملقح افان دو شنو اي كتلاحظ بان خصها تبدا اون فويال واللي مدير اون فويال تما هي علاش لان حيدنا حيدنا او ديال تو اذا غتكون فيها واحد حرف عله واللي فيها حرف عله الفوق وهي فيمينيزي يعني باش تحصنك كونتر ضد سيغتان بعض مالادي غراف بعض الامراض الخطيره. نكملو شنو لا شنو لا فاكسيناسيون طبعا لا فاكسيناسيون التلقيح La vaccination est nécessaire. التلقيح ضروري parce qu'elle te protège des يحميك من des شنو des maladies من أمراض des maladies contagieuses من الأمراض المعدية. في هذا السؤال هذا اش كيقول لك à l'aide des mots de la rubrique je retiens الكلمات اللي عندنا شفنا في je retiens constitue كون un petit texte كون واحد النص دوك الكلمات اللي غتشوف je retiens تفتحها قدامك اللي شفنا في القاعدة وتكون لنا واحد النص. Hier البارح je suis parti البارح مشيت avec maman chez le مع أمي عند le médecin هذه شفناها je retiens chez le médecin pour علاش لكي pour faire باش ندير شنو vacciner pour faire vacciner
باش نلقح mon petit frère contre la الأخ ديالي الصغير contre la quoi la maladie ضد المرض la maladie appelée tuberculose. Le médecin a dit à maman الطبيب قال للأم ديالي que mon petit frère بأن أخي الصغير est maintenant هو الآن est maintenant quoi est maintenant immunisé يعني محصن immunisé. محصن. Il ne peut pas attraper cette maladie يعني ما تقدرش تجيه هذا المرض هذا اللي قلنا لا tuberculose. ندوزو للسؤال السؤال اش كيقول باغ لي مو شطب على الكلمات كي نابارتيان با اللي ما تنتسبش او ليكسيك تيماتيك اللي ما كتنتسبش للمعجم الموضوعاتي دو لا فاكسيناسيون اللي عنده علاقه بالتلقيح. الكلمات اللي ما عندهمش علاقه بالتلقيح غادي نشطبوا عليها. اذا نشوفوا لي مالادي عندها علاقه بالتلقيح لانه هو يحمي من الامراض. لي ليبيد الدهنيات ما عندهاش علاقه نشطبوا عليها. لو ميدسان عنده علاقه لانه هو اللي كيلقح. لي ميديكامون الادويه ما عندهاش علاقه لان في التلقيح هو كنحتاجو اللقاح ما كنحتاجوش ادويه. لا فاكسيناسيون التلقيح علاقه مباشره. ليمينيتي هي المناعه عندها علاقه لان كنلقحو باش نديرو المناعه. لا فارماسي ما عندهاش علاقه لان ما كنلقحو فيها ما كنشريو فيها اللقاح ما عندهاش علاقه. لو فاكسان اللقاح علاقه مباشره. لا تو هو الكحه لان عندها علاقه مباشره. ايمونيزي يعني تحصن ولا تحمي ولا تعطي مناعه. لا فاريول حتى هي من الامراض اللي كنلقحو عليها. تيبركلوز من الامراض اللي كنلقحو عليها. كونتاجيوز معديه عندها علاقه. لي فيتامين ما عندهاش علاقه. فيتامينات ما عندهاش علاقه. جليسيد السكريات ما عندهاش علاقه. والاسبيرين ما عندهاش علاقه. اذا هادو من الكلمات اللي ما عندهمش علاقه بهذا لو تيم. ندوزو للسؤال 10 قال لك écrit une phrase sur le vaccin. كتبنا شي جمله على اللقاح. مثلا نكتب لكم هنا le vaccin est une préparation وإعداد موجه administré ولا مدار dans le but زدنا او لان بريباراسيون مؤنث. الهدف ديالو لو فاكسان اللقاح الهدف ديالو هو اننا نديرو المناعه ليمونيزي نعطيو مناعه d'immuniser l'organisme contre des maladies, مثلا des graves maladies ou des maladies infectieuses. grave مثلا contagieuse ممكن ندير اي حاجه بانت لك. اذا انتهى الدرس.